السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا سيتيام بارتي اللي هي لي زينيكواسيون اي ريجيونمون. دونك في هاد الفيديو غنحاول ندير معكم واحد ليكزامبل، و ابري غادي ندوز معكم لهاد لابليكاسيون هادي. غادي نديرو عاوتاني جوج تاع لي زابليكاسيون، كاينه بتيت ا و بتيت بي. نرجع معكم دابا باش نفهموا شنو هي الريجيونمون هادي. Donc on a gagné l'étude d'un exemple. On considère la droite. La droite من بعد غنسميه D d'équation 2x moins y plus 1 égale à 0. مزيان. دابا هادي شنو هي هادي راها équation de premier degré à deux inconnus. مزيان. إلا قالك résoudre هاد l'équation dans R carré غادي تمشي تابليكي هادشي اللي درنا في هاد لابارتي هادي. مزيان. الا عقلتوا شنو درنا هنايا. دابا السؤال الا قالك في لا كيسيون ريزودغ غرافيكمون ولا جيومتريكمون هاد ليكواسيون هادي نيت. مزيان. الا بغى لا سوليسيون غرافيك ولا جيومتريك شنو غادي دير؟ غادي تمشي تكونستروي هاد لا دروات هذا. دونك باش تكونستروي لا دروات خصك دو بوين، تحاول تلقى جوج تاع لي بوين. بحال دابا هنايا لقينا البوين الاولانيه هي 0 هذه هي 0 هي هذه، وغنلقاو البوين الثانيه نقدروا نلقاوها هي موانزه، ولا تقدر تلقى البوين الثانيه هي 1 3. مزيان. وغادي تكونستروي لا دروات. مزيان. ملي كيقول لك ريزود غرافيكمون هاد ليكواسيون بمعنى اخر تحاول تلقى لي بوين كاع لي بوين اللي لي كوردوني تاعهم اكس يكريك كيفيريفيو هاد ليكواسيون هادي، وهما كاع لي بوين اللي كاينين في هاد لا دروات. هاد لا دروات شحال فيه من بوين؟ يون انفينيتي. دونك نعاود، الا قال لك ريزود غرافيكمون ولا جيومتريكمون هاد ليكواسيون هادي اشنو غادي دير؟ راه لا ريزوليسيون غرافيك ولا جيومتريك تاع هاد ليكواسيون هادي هي تكونستروي كاع لي بوين اللي كيفيريفيو هاد ليكواسيون. ملي كنقول كاع لي بوين زعما لي بوين اللي لي كوردوني تاعهم كيفيريفيو هاد ليكواسيون هما كاع لي بوين اللي كاينين في لا دروات. دونك ملي غتجمع دوك لي بوين غادي تلقى يون دروات. مزيان. سالينا مع الا قال لك ليكواسيون، الا قال لك ريزود غرافيكمون ليكواسيون اش غادي دير؟ غادي تمشي تكونستروي لا دروات. مزيان. اش كتلاحظوا معايا دابا لهاد لا دروات هادي اشنو دارت لو بلون؟ هاد لا دروات راه ديفيزات لنا لو بلون لدو ريجيون. ها الريجيون الاولانيه هاد لا دروات هاد لا دروات هادي راه ديفيزات لنا هاد لو بلون لدو ريجيون. ها الريجيون الفوقانيه وها الريجيون اللي لتحت. هذيك علاش درنا الفقره سميتها ريجيونمون. مزيان. دابا واحد الجهه واحد الريجيون غادي تكون كاع لي بوين اللي كاينين في ديك الجهه هما لي بوين اللي لي كوردوني تاعهم غادي يكونوا كيفيريفيو هاد لينيكواسيون، واللي في الجهه الاخرى غيكونوا هما لي بوين اللي لي كوردوني تاعهم كيفيريفيو عاوتاني هاد ليكواسيون. دابا السؤال الا رديتو البال هنا درت هنا هاد ليكواسيون هادي انفيريور درت هاد 2x موان y بلس 1 درت هنا انفيريور ستريكتومون من 0، والجهه الاخرى درت سيبيريور ستريكتومون من 0. دابا باش غادي نعرف اين جهه اللي سيبيريور ستريكتومون من 0 واين جهه اللي انفيريور ستريكتومون من 0، ما ديروش داك الخطا تقولوا هذيك اللي الفوق. هنا راه ما يمكنش نعرف فين هي اللي الفوق. دونك اش غادي دير؟ غادي تمشي تاخذ شي بوين ما كايناش في لا دروات. غتمشي تاخذ شي بوين ما كايناش في لا دروات اللي ساهله في الحساب. هي هاد البوين هاد البوين 0 0 هي البوين او لوريجين تاع الروبير. البوين دابسي 0 يدوردوني 0. اش غادي دير؟ غتمشي لهاد ليكواسيون هادي غتمشي غترومبلاسي اكس بزيرو وغترومبلاسي ايكغيك بزيرو. ماشي بالضروره تاخد 0 0، غير خود شي بوين ما كايناش في لا دروات. مزيان. غادي تمشي تحسب بحال دابا انا خديت 0 0 غتعطينا هي 2 فوا 0 موان 0 اللي هي 0 بلس 1. حسبت لقيت 1. لا شنو لقيت لو 1. كي داير داك ال 1 راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك البلاصه فين كاينه ديك البوين هذيك هي البلاصه اللي فيها ستريكتومون بوزيتيف، والجهه الاخرى غادي تكون انفيريور ستريكتومون من 0.
معنى اخر ستريكتومون نيجاتيف. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غنحاول ندوز معكم لهاد لابليكاسيون هادي. دونك بتيت ا قالوا لنا ريزودر غرافيكمون لي سيستيم سويفون. نبداو بتيت ا. دونك ريزولفون graphiquement le système واحد x moins y plus 1 inférieur égal à 0. هنا عطاونا في ليكواسيون في لينيكواسيون الثانية هي moins x moins y plus 2 supérieur égal à 0. مزيان. شوفوا معايا شنو غندير. غادي نمشي لهاد نبدا بهادي اول حاجه نبدا بهادشي. نمشي بعدا ندير ريزوليسيون تاع هاد لينيكواسيون هادي غرافيكمون. دونك اول حاجه غندير هنا اون بوز نضع. غنمشي لهاد لينيكواسيون وغادي نرجع ايكواسيون بلاصه هذيك انفيريغل غادي نرجع ايكال. هادي شنو هي؟ هادي ايكواسيون ديال دروات. هذاك الدروات غنسميه دي. مزيان. غنحاول هنا نجبد ايكغيك ولا اكس اللي يعجبك. هنايا غتعطينا بان ايكغيك هي اكس بلس 1. مزيان. دونك باش نكونستروي هاد لا دروات باش ندير ريزوليسيون تاع هاد لينيكواسيون كما درنا في لابارتي الثانيه بحال دابا هنايا شنو درنا؟ راه درنا الريزوليسيون تاع هاد لينيكواسيون اللي كاينه هنايا هادي. مزيان. هاد لينيكواسيون اللي كاينه هنا فين هي لونسومبل دو سوليسيون غرافيكمون تاع هاد لينيكواسيون هو هادشي اللي الفوق هو هادشي اللي درت بهاد اللون هذا الخضر. و لونسومبل دو سوليسيون تاع هاد لينيكواسيون هادي غرافيكمون هما هاد لي بوين اللي كاينين بهذا الرمادي الكري. مزيان. دوك اش غندير بدا نمشي بدا نكونستروي لا دروات. باش نكونستروي لا دروات خصني جوج تاع لي بوين. مزيان. نمشي لهاد اكس هادي ونعطيها موانزه. دونك الا عطيت الاكس موانزه بلس ا راه هي 0. دوك غتخرج لي ايكغيك ديال 0 ونمشي نعطي في المثال الاكس 0. دونك ملي غنعطي الاكس 0 غتعطينا ايكغيك هي 1. نمشي نكونستروي لا دروات. انا فايت درت هاد الروبير هذا غنجي غنكونستروي. دوك شنو هما لي بوين؟ هما هادو. كاين البوين دابسيس موانز 1 ودوردوني 0 وكاين البوين دابسيس 0 يدوردوني 1. نمشي نكونستروي هاد البوين هاد. موانز 0 موانز 0 هي هادي. وفين هي البوين الاخرى؟ هي 0 1 0 1 هي هادي. دونك نجي نكونستروي لا دروات تاعي. شوف هذا فين حبستو مع هذا. نزيد نطول لا دروات تاعنا. مزيان. دابا انا شنو درت الريزوليسيون غرافيك تاع هاد ليكواسيون ولكن هما هنايا ما عطاونيش ليكواسيون عطاوني هاد لو سيستيم. نبدا بعدا بغير بعد. دونك نمشي نشوف اشنا هي لونسومبل غرافيكمون لونسومبل سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي غرافيكمون. دابا انا شنو كونسترويت لا دروات. شوفوا معايا شنو غندير. غنمشي ناخد شي بوين ما كايناش في لا دروات اللي ساهله هي 0 0. مزيان. نمشي نعوض. دونك 0 موان 0 اللي هي 0 بلس 1 شحال لقيت في الاخر؟ لقيت لو 1 كي داير 1 راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك في ديك البلاصه فين كاينه ديك البوين فين كاينه دابا هاد البوين من لا دروات لتحت البلاصه فين كاينه ديك البوين هذيك هي لونسومبل دو سوليسيون تاع اش من ايكواسيون تاع هادي
سوبيريور ايكال زيرو. سوبيريور ايكال زيرو علاش؟ لان لقيت راه بوزيتيف، دونك الجهه الاخرى هي اللي غتكون نيجاتيف. دونك لونسومبل دو سوليسيون تاع هاد لينيكواسيون هما كاع لي بوين اللي كاينين في الفوق تاع لا دروات. وشوفوا مال شنو عندنا، عندي او ايكال زيرو. دونك في لونسومبل تاع هادي خصني ندير اللون باش غندير هادشي اللي كاين هنا، خصني نحترم نفس اللون تاع لا دروات. علاش؟ لان عندي او ايكال زيرو. مزيان. دابا كاع هادشي اللي درت بالزرق هادوك هما لي بوين اللي لي كوردوني تاعهم كيفيريفيو هاد لينيغاليتي هادي. دونك ساليت مع كون عطاوني غير هادي بوحدها، هادشي اللي درت بالزرق هاديك هي لونسومبل سوليسيون. دابا غنمشي ندوز لهاد. غنمشي نوضع دلتا، غناخد ليكواسيون تاعو، غنمشي لهاد لينيغاليتي وغنرجعها ليغاليتي. دونك عطاتينا موان اكس موان ايكغيك بلس 2 ايكال زيرو. نحاول هنا نلقى ايكغيك، هنايا غادي نلقى بان ايكغيك هي 2 موان اكس. بشويه عليكم غتلقاو في الاخر هادي. دونك باش نكونستروي لا دروات دلتا شنو خصني جوج تاع لي بوين. نعطي في المثال اكس 2، دونك 2 موان 2 تعطينا 0. وإلا عطيت الاكس 0 غتعطينا 2 موان 0 اللي هي 2. دونك نمشي نكونستروي هاد لي بوين بجوج، 2 0 0 2. نرجع للميم روبي اللي درت قبيله، 2 0 هي هاد، والبوين الاخرى هي 0 2. دونك لا دروات دلتا هو هذا. مزيان. دابا شنو عندي هنا؟ راه ما عنديش ليكواسيون. دابا لونسومبل سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هو لا دروات اللي بالاحمر، ولكن ردوا البال هنا راه ما عنديش ايكواسيون، راه عندي هنا انيكواسيون. دونك غتكون هاد لا دروات كيقسم لي هاد لو بلون لجوج تاع لي ريجيون، الريجيون الفوقانيه والريجيون التحتانيه. دابا حنا غنمشيو نشوفوا هادي واش هي الريجيون الفوقانيه ولا هي الريجيون التحتانيه. اش غادي دير؟ غتاخد شي بوين ما كايناش في لا دروات اللي ساهله في الكالكول هي 0، وغادي نمشي نحسب موان 0 موان 0 اللي هي 0، 0 بلس 2 هي 2. كي دايره 2 بوزيتيف، دونك البلاصه فين كاينه 0 0 هذيك هي البلاصه بحيث هادشي بوزيتيف، بحيث هادشي بوزيتيف. حنا واش بغينا بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بغينا بوزيتيف، دونك هي البلاصه فين كاينه ديك البوين. دونك غنمشي لهاد البلاصه فين كاينه هاد البوين اللي هي هادي. دونك هاد الجهه هاديك هي اللي بغينا حنا. غنديرها بنفس اللون تاع لا دروات. علاش؟ لان عندي هنا او ايكال 0. كون كانت عندي هنا ستريكت غندير لا دروات بلون وغندير هادشي بلون اخر. دابا هادشي اللي درت بالاحمر هذيك هي لونسومبل سوليسيون غرافيكمون تاع هاد لينيكواسيون. مزيان. يلا حاولوا تتبعوا معايا. دابا حنا اش كنقلبوا على لي بوين اللي كيفيريفيو، اللي لي كوردوني تاعهم كيفيريفيو هادي هاد لما هادي راه كتعني هاد لاكولاد راه كتعني اي. دونك فينا هما لي بوين اللي لي كوردوني تاعهم كيفيريفيو هاد لي ليكواسيون وهاد لي ليكواسيون. غتمشي تشوف هنا غتشوف فين عندك جوج الالوان، فين عندي هنا جوج الالوان هو هاد البارتي هادي. هاد البارتي هي فين عندي جوج الالوان، عندي فيها الاحمر والزرق. دونك غنمشي لهاد البلاصه هادي وغنديرها بلون اخر. انا غنديرها بالكحل. هاد المستقيم داخل وعاوتاني هذا داخل. غنجي هنا غندير دونك
l'ensemble de solutions. نحط السيستيم تاعنا نعاود نكتبها اللي هي x moins y plus 1 inférieur égal à 0 وعندي هنا moins x moins y plus 2 et غنكتب هنا s. وشنا هي اس غنرجع هنا وغنقول ليها اس هي هاد البارتي هادي غندير هنا اس. دونك لونسومبل سوليسيون غرافيكمون تاع هاد لو سيستيم هما كاع لي بوين اللي كاينين في هاد البارتي هادي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غنمشي ندوز معكم للسيستيم بي. نمشي نبدا بهاد مزيان. السؤال اشنو هما لي بوين اللي كاينين هنا، لي بوين اللي لابسيس تاعهم بوزيتيف. اشنو هما لي بوين اللي لابسيس تاعهم بوزيتيف؟ هما كاع لي بوين اللي كاينين في هاد البارتي هادي من لاكس تاع لي زوردوني لهاد الجهه. دوك غنمشي غنعاود لهاد لاكس تاع لي زوردوني. دابا هاد لا دروات اللي كونسترويت هذا هو لا دروات ديكواسيون اكس ايكالا زيرو. اكس ايكالا زيرو الا سميتو هنا دي شنو هو دي؟ هو هذا. دابا فينا هما لي بوين اللي لابسيس تاعهم بوزيتيف؟ هما لي بوين اللي كاينين في لا دروات واللي كاينين لهاد الجي لهاد الريجيون هادي. انا غنديرهم بلون الزرق، داكشي علاش انا دورت بالزرق. هادو هما لي بوين اللي لابسيس تاعهم بوزيتيف. دونك ساليت مع هادي. غنمشي ندوز دابا لهادي. من اخر هنايا نقدر نكونستري واحد لا دروات نسميه دلتا ديكواسيون ايكغيك. هاديك لينيغاليتي غنرجعها ايكاليتي غتعطيني ايكغيك ايكالا زيرو. فينا هو لا دروات ديكواسيون ايكغيك ايكالا زيرو هو لاكس تاع لي زابسيس. دابا هاد لاكس لابسيس كيفرق ليا هاد لو بلون لدو ريجيون، الريجيون اللي الفوقانيه والريجيون التحتانيه. فينا هما لي بوين اللي لوردوني تاعهم بوزيتيف، هما لي بوين اللي كاينين الفوق، ولي بوين اللي كاينين لتحت من لا دروات من لاكس تاع لي زابسيس لتحت وهما لي بوين اللي كاينين هنا، وهما لي بوين اللي لوردوني تاعهم نيجاتيف. انا شنو بغيت هنا؟ بغيت يكون ايكغيك بوزيتيف، بمعنى اخر لوردوني بوزيتيف. هما لي بوين اللي كاينين الفوق، انا غنديرها بالاحمر. ساليت مع هاد. غندوز لهادي وغنديرها بالكحل. دونك اول حاجه غنمشي لهنايا، غادي ندير هنا اون بوز، نسمي شي دروات نسميه دي بريم. غنجبد لا دروات تاعو من هاد لينيكواسيون غنلقاها هي اكس بلس يكغيك. غنمشي لكلين ايكاليتي وغنرجع ايكاليتي. مزيان نحاول نجبد اكس ولا يكغيك. غنجبد هنا في المثال يكغيك، غنلقى بان يكغيك هي 4 موان اكس. دونك غنمشي نكونستروي هاد دي بريم. نعطي في المثال اكس شي فالور، نعطيها في المثال 4. دونك 4 موان 4 تعطينا 0
ونمشي هنا ونعطي الاكس 0. دونك الا عطيت الاكس 0 تعطينا 4 موان 0 اللي هي 4، تعطينا y هي 4. دونك غنمشي نكونستروي هاد لي بوين هادو. البوين الاولانيه هي 4 0، ها هي 1 ها هي 2 هي هادي 4 0 هي هاد البوين هادي. هاديك هي البوين دابسيس 4 ودوردوني 0. غنمشي دابا نكونستروي البوين دابسيس 0 ودوردوني 4. ها 1 ها 2 3 هي هاد البوين هادي. دونك دي بريم هو هاد لا دروات كي باس بار هاد لي دو بوين. مزيان. الا رديتو البال هنا عندي او ايكال 4. دونك دابا هاد لا دروات هذا كيقسم لي لو بلون لدو ريجيون، الريجيون الفوقانيه والريجيون التحتانيه. وغندير سواء الريجيون الفوقانيه نشوفها غايش خرج ليا غندير بميم كولور اللي عندي هنايا. ردوا البال راه درت هنا بالكحل، علاش؟ لان عندي هنا او ايكال 4. دونك غندير ديك الريجيون اللي غتخرج ليا بميم كولور اللي هو الكحنيت. مزيان. اش غندير دابا؟ دابا هاد اكس بلس 4 اكس بلس y انفيريور من 4. ها اش غندير؟ غنمشي نشوف شي بوين ما كايناش في لا دروات. ناخذ في المثال 0 0 وغنمشي نعوض. الا لقيت هاد البوين كتفيريفي ليا هاد لينيكواسيون، هذيك هي البلاصه اللي بغينا. ما كتفيريفيش دونك راه الجهه الاخرى. يلا نعطي الاكس، ناخذ البوين شي بوين ما كايناش في لا دروات هذا اللي هي دي بريم، ناخذها هي 0 0. دونك 0 بلس 0 هي 0. واش بصح ولا واش 0 انفيريور من 4؟ وي. دونك البلاصه فين كاينه ديك البوين راه هما لي بوين اللي كيفيريفيو هادي. دونك لونسومبل سوليسيون تاع هاد لينيكواسيون هو هادشي اللي درت بالكحل. هما كاع لي بوين اللي كاينين في لا دروات ولتحت. مزيان. دابا علاش كنقلبو حنا؟ كنقلبو على كاع لي بوين اللي يكون لابسيس بوزيتيف لوردوني بوزيتيف و لابسيس لوردوني لا سوم تاعهم ديما يكون انفيريور من 4. دونك فين بان لكم هنا الطروا تاع لي كولور؟ فين بان لكم هنا الطروا تاع لي كولور؟ هو هاد تريونغل والوسط تاعو. هو التريونغل هذا والوسط. دونك هذه هي لونسومبل دو سوليسيون. وهو التريونغل والوسط تاعو هادوك هما، هذيك هي لونسومبل دو سوليسيون تاع هاد السيستيم هادي غرافيكمون. هي شنو؟ هي هاد التريونغل هذا وداكشي اللي داخل. علاش؟ لان تما فين كاينين لي 3 كولور. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.